السلام عليكم. شحال ديال الاخوان كيسولوني على لي زيلارجيسمون اي رونفورسمون كيفاش كيتخدموا في كوفاديس. صراحه الله انا ما مولفش كنخدمهم في كوفاديس، مولف كنخدم في مونسورا او لا في بيست عادي. ولكن اللي بغى يخدموا في كوفاديس راه حتى هو راه يقدر يخدموا. سي ان بو سامبل مي كاين دي بتي ديفو. المهم يعني نقدروا نخدموا مهم بوغ ان بروجي دو فان ديتود نقدروا نخدموا. بون اول حاجه كنديرو هي كنكرييو واحد لا بولي لاين اللي هي كدوز بولي لاين فيرمي على لا شوسي اكزيستونت. مثلا كنديرو نوضال وكنأكتيفيو. مثلا غنديرو غير ان بتي اكزومبل هكا صغيور باش ما يضيعناش الوقت بزاف. وكنحاولوا ندوزو على هادي ار او تي، هادي روت. حنا عندنا بالنسبه لينا حنا روت. كنحاولوا ندوزو على لي كوان. مثال غير جوست لهنايا، وخاصها تكون بولي لاين فيرمي، وواخا تكون دو دي سي با غاف. يعني دونك كنكملو ايسي اي كنديروها سي اونطري باش يكون بولي لاين فيرمي. واعر كنجيو ابخي الاوتو بيست. دونك اون دوا كريي ان نوفو بروجي مثلا اللي غنسميوه. دونك هنايا انا ديجا كنت كرييت واحد، دونك غادي نخدم التي ان ديالي نوفو بروجي نسميوه اكس. المهم ما كيهمناش حنا هادشي. دونك هنا عاوتاني il faut créer un axe نسميوه axe. كنجيو كنصايبو اون دغوات غير جوست باش نعرفو لاكس ديالنا كيفاش غادي يجي. مثلا ونطلقوه من هنا حتى لهنا، جوست ان بتي ترونسون. دونك صايبولو لا طابولاسيون ديالو انترفال اشاك 10 متر ولا اشاك 20 متر مثلا. اوكي دونك خرجوا بروفيل تي ان، نديرولو القاعدة ديالو 100 مليام. دونك دابا ها هو مخرج لنا عادي خاوي في غير لاتيتود تي ان، ولكن ما تيجيناش ما عطاناش لا شوسي اكزيستون ديالنا فين هي، حيت هي اهم حاجه عندنا في لي زيلارجيسمون اي رونفورسمون. دونك هنا كتجي شوسي، هنا ديكاباج ريبريز دو شوسي ديفينيسيون. كنظن هادشي كيختلف من فيرسيون لفيرسيون. هادي لا فيرسيون 15 فيها هنا ديكاباج ريبريز كوش جيولوجيك دي بتي تروك وحدين اخرين. حنا عندنا الغرض ديفينيسيون. كتجي لهنا كيقول لك سيليكسيوني لا بولي لاين، كتقول له كنجي نسيليكسيونيها. وهنا كنديفيني له ليبيسور ديال الرونفورسمون. مثلا حنا غادي نديرو له واحد رونفورسمون طالع مثلا شويه غير باش يبان لنا. اوكي دونك كنعطي اوكي. نجي لهنا ليطوريك، هو كيبين ليا هنا بان لا شوسي ولي بارامتر ديالها فين داخلين. صافي كنرجع اوتوماتيكمون بونتي رومب كريي. كنكريي له واحد لا لين روج هنايا، واخا تكون كيف ما كانت مثلا هادي، وكنجي انفاس معاها وكنحاول نكريي نيمبورط كوا. انا بالنسبه ليا واخا يكون كاع طالع كاع ما عنديش مشكل، نقدر كاع نجي لهنا ونطلعو بحال هكا ما عنديش مشكل. اي حاجه كيف ما كانت عاوتاني نطلعو بحال هكا كاع با غاف. دونك حنا هنا غنجيو ونقولوا له عاوتاني افيكتيو له واحد البروفيل اون ترافير سيليكسيوني تو. نجيو حنا نعطيوه هنا كاع باكوش، ما عندناش مشكل نعطيوه اي حاجه دابا على ما نكريو زعما حتى ابخي وتكريلو لي بروفيل ديالك. دابا حنا غير جوست ان اكزومبل. دونك هنا غنجيو نقولوا له ديسيني لي بروفيل اون ترافير ديالنا. نشوفوا حنا هاد لي بروفيل اون ترافير ديالنا كيفاش دايرين.
ها هو هنا قاع ديسينا لنا درنا لي ديسان ديالنا ديال لا شوسي. هنا بروفيل اون لون، هنا هو راه داكشي اللي عندك هو عطالك، وعطاك ميم لا شوسي ديالك في لي بروفيل اون ترافير. ها هي باش نتاكدوا بان واش لا شوسي هي هذيك ولا لا. كنجيو نديرو افيشي لا بوط ديالوغ هنا ديال لي فونيتر، كنقول له عطيني دو فونيتر، كنجي نزومي هنايا ياك باش نتاكد. غادي نرد هادي اوتي اوردر دو تراسي بلاسي اون بروميير بلان ياك، ونجي وندير اون فاس معاها مثلا لو بروفيل اون ترافير. هذا باش زوين هنايا كوفاديس هو انه كتقدر يبريزونطي لك، كتقدر هنا كتزومي شي اون فوا كنحرك لا سوري كتحرك هنايا هانت. دونك هذا هو لو بور ديال لا شوسي ديالي، هذا هو لاكس، وهذا لوطخ بور امبيكابل. دونك ها حنا صحيح عندنا لو تريك ديالنا عندنا صحيح. غادي نرجعوا لهنا البروفيل اون، وكنرجعوا دابا راه حنا ما دايرينش لو رونفورسمون كونفينابلومون، دايرين غير ان رونفورسمون غير اعتباطي، يعني شدينا وحطينا اي حاجه او عطينا. حنا ما عندناش هنايا التيران مهزوز، هنا خصو التي ان يكون مهزوز ب 20 سنتيمتر على حسب لي بارامتر ديال الرونفورسمون اللي عندكم نتوما في ليتود جيو تكنيك. اي الاغيسمون بيان سور، حتى l'élargissement راه كيلعب او نيفو ديال لا لارجور ديك الساعات على حسب نتوما لاكس ديالكم فين دايز. وهذا دابا بوغ لو مومون غنديرو غير ان اكزومبل، من بعد ان شاء الله وإلا سهل الله وكان شويه ديال الوقت غادي نصايبو اون ايتود كومبليت ديال élargissement اي رونفورسمون باش يبان لكم المشاكل اللي كيكونوا او نيفو ديال لي زيلارجيسمون اللي كيكون عندهم علاقه بديفير اكزيستون، المهم بلوزيور كونترانت اللي كيكونوا عندنا. دابا بوغ لو مومون حنا غير كنسييو اللوجيسيال واش كيخدم لي رونفورسمون اكزاكت. دونك حنا هنا غنجيو لهنا باش نشوفوه، نقولوا له هو خصنا هو يعطينا ان رونفورسمون على لا توتاليتي ديال لو بروجي ديالنا. دونك كنجيو لهنا كنقولوا له اوبتيميزي رونفورسمون. دونك دو لا ميم مانيير بيست فيه هاد لوبتيميزاسيون ديال لا لين روج. دونك حتى اوتو بيست كيعطيك لوبتيميزاسيون ديال لا لين روج افيك 0.20. هنا هادو نورمالمون سو سون لي بارابول اللي تقدر تلاقاهم او نيفو ديال لو بروفيل اون لون اكزيستون. مثلا عندك ان بروفيل اون لون اكزيستون فيه لي بارابول اكزيستون، يعني ها هو فيه لي بونت لي رومب. كيقول لك اودي شنو هما لي غايون مينيمال سيون غونطرون اللي كاينين اكزيستون، كتقول له تقريبا ستاندار هو 1000 في 1000. دونك انا كنجي دابا كنقول له فاليدي، كيقول لك فوليفو كو سيت كورب دوفيان لا كورب بروجي، كنقول له وي. دونك شنو كيدير لنا هو كيمسح هادشي اللي درنا حنا وكيعطيك طالع ب 20 سنتيمتر. نورمالمون الا عبرنا من هنا لهنا غنلقاو 20 سنتيمتر، من هنا لهنا 20 سنتيمتر. هذه هي لا لوجيك، ولكن راه ماشي دائما كيعطينا 20 سنتيمتر، لان على حساب لو بروفيل اون ترافير. ابري نديرو ان شاء الله اون سيونس ديال كيفاش كيتحسبوا هاد لي رونفورسمون، وكيفاش لي لوجيسيال ديال الرونفورسمون كيفاش كيديروا يحسبوا هاد لا لين روج كيفاش كتهز، كيفاش كيهزها اوتوماتيكمون هو. غنديرو ان شاء الله اون سيونس باش تفهموا كما ينبغي، لان لا ماجوريتي ما كيعرفوش كيفاش لي رونفورسمون كيداروا. دونك نديرو لو ديسان ديال البروفيل اون ترافير نفيريفيو. دونك كيف ما كتلاحظوا هنايا ها هو حط لك نورمالمون خصو يكون 20 سنتيمتر في لو بوين لو بلو هو. داكشي علاش هنا تقدر تلقى هنايا كتار من 20 سنتيمتر او نيفو ديال لاكس اللي هو البروفيل اون لون. البروفيل اون لون سي لا ريبريزونطاسيون ديال لاكس ديالنا. حنا بارفوا كنقولوا له رونفورسي ب 20 سنتيمتر، دونك هو كيمشي لو بوين لو بلو هو وكيعطيك هنا نورمالمون 20 سنتيمتر. خصو يعطيك هنا 20 سنتيمتر. نشد ليا لاكروشاج في شي بلاصه. دونك هنا عطيك زيرو. دابا دائنا اشيل هذا 150 سي تو افي نورمال. دونك هنا لاشيل ب 150 صعيب باش نجيو للسنتيام، اشيل سنتيام باش نحسبوها مزيان. كنجي لهنا غير ابروكسيماتيفمون 20 سنتيمتر، ولكن الا جيت لاكس ما غنلقاش 20 سنتيمتر، غنلقى 21 سنتيمتر. علاش؟ لان لو ديفير لو بوين لو بلو هو فهاد لو بروفيل اون ترافير هو هذا. دونك واش كيدير
كيجي لو بوين لو بلو هو وكيعطي 20 سنتيمتر، كياسوري 20 سنتيمتر في لو بوين لو بلو هو. دونك ليبيسور مينيمال ديال الرونفورسمون هي 20 سنتيمتر. وهكا كيكون هو حسب ليك، كتبان لك بان حسب ليك لو رونفورسمون ديالك، وكيبان لكم بانه هو دخل هنايا شي شويه. هادو كيتسموا لي زومبيتمون. نورمالمون هنا الا جينا ليستوريك هنايا يبقى لك امبيتمون نون ريكوبيري 0.20. انت كتقول له هنا لي زومبيتمون واحد 20 سنتيم دو باغ دوطخ ياكل منها، ها هو دارها. بغيتي ما ديرهاش كتحيدها له في لي بارامتر ديالو. و كنظن هادشي اللي كاين. هادي غير اون بتيت سيونس غير للناس اللي راها خدامه لي رونفورسمون، لان جاوني بزاف ديال الطلبات ديال الاخوان اللي خدامين دي رونفورسمون في دي بروجي دو فان ديتود، ولي ديلي كيمشيو لهم وما لقاوش باش يخدموا، او لا وحلو في الخدمه في لا مانيير لو كومون ديال لي شوز وحلو فيهم. نتمنى على الله ان هذه الحصه تكون فاتهم. والسلام عليكم.